تخيل كده تبقى عايش من غير ما تحس بأي ألم، لا كسر ولا ضرب ولا حتى حريقة تأثر فيك، تحس كده إنك سوبرمان رجل خارق. استنى بس، لأن البطل بتاعنا النهاردة حياته كلها اتشقلبت بسبب النعمة دي. النهاردة هنتكلم عن موظف بنك غلبان بيتورط في مطاردة مجرمين وخيانة وقتل، وبيحول مرضه لسلاح فتاك. فيلا نبدأ حكايتنا وافضل قاعد معايا علشان اللي جاي فيه شقلبة جامدة. ناسان كين شاب هادي وحياته كلها مترتبة، وموظف بنك عادي في سان دييغو، بس مش عادي قوي يعني. الراجل ده عنده مرض اسمه سيبا، وهو عبارة عن خلل جيني أو مرض وراثي بيخليه ما بيحسش بأي ألم. يعني ممكن يتكسر دراعه وما يعرفش، يتحرق وما ياخدش باله، عايش حياته بحذر جدا وبيتجنب المشاكل بأي تمن. حتى البنت الوحيدة اللي معجب بيها وبيحبها تبقى زميلته في البنك واسمها شيري، بس كالعادة ساكت وبيتفرج عليها من بعيد. والصبح بنشوف المدير بتاعهم عامل لهم اجتماع صباحي وبيحمسهم وبيعرفهم ان احنا مش بنتعامل مع مجرد عملاء للبنك، احنا بنتعامل مع الناس زي ما يكونوا قرايبنا واكتر كمان. وفي الوقت ده شيري زميلته بتظهر، وساعتها نسان بيحاول يداري نظراته عنها علشان ما تاخدش بالها من حاجة. لكن شيري بتفهم من نظراته ليها انه معجب بيها، فبتبتدي تقترح عليها هي انهم يخرجوا سوا ويروحوا يتغدوا بره. وفعلا بيروحوا يتغدوا، لكن نسان ساعتها مش بيطلب غدا وبيكتفي بالمشروب بتاعه بس، وشيري بتطلب كيكة الكرز المفضلة ليها. وفي الوقت ده شيري كانت بتحاول تفتح كلام معاه وتتعرف عليه أكتر، لحد ما كيكة الكرز بتاعتها وصلت وأكلت حتة منها وعجبتها قوي. وساعتها صممت إنها لازم تدوق نسام منها، لكن هو بيرفض بعد محايلة كتير منها إنه يدوقها. وفي الآخر بيعتذر لها وبيقول لها أنا فعلا مش هقدر أدوقها. ولما سألته مش فاهمة بالظبط يعني إيه مش هتقدر تدوقها، نسان بقى بيقول لها على كل حاجة، يعني إنه عنده خلل جيني ومش بيحس بأي ألم من وهو صغير، وده السبب إنه عايش طول حياته على المشروبات، لأنه بيخاف ياكل أي حاجة علشان ممكن يعض لسانه وهو مش حاسس. وكمان حكى لها إنه من صغره وأبوه وأمه حابسينه في البيت علشان خايفين عليه يحصل له أي ضرر، وده كان السبب إنه مش اجتماعي وملوش أي علاقة بحد. لكن شيري لما بتسمع قصته بتحس إنها بتتكلم مع بطل خارق، وبتبتدي تهزر معاه وتخفف عنه، وما سكتتش غير لما خلته يدوق كيكة الكرز اللي كان مبسوط جدا بطعمها وعجبته قوي. وفي الآخر خالص بتقول له إن هي عازماه بالليل على مشروب. وفعلا بالليل بيتقابلوا في البار، وهناك بيصادفوا واحد متنمر قديم كان بيضايق نسان من أيام المدرسة. وساعتها بيقول له يا عم انت لسه عايش، ده انا افتكرتك ميت، وقعد يرزل عليه بالكلام ويحلو. لكن في اخر اليوم شيري بتنتقم للنسان وبتغيظ الراجل الغلس ده، وده بيحصل لما بتمثل انها عايزه تصالحهم على بعض من اول وجديد وينسوا بقى اللي فات. لكن في الحقيقه هي كانت عازماهم على اكتر صلصه حراقه ممكن تشربها في حياتك. وطبعا صاحبنا نسان مش بيحس بحاجه، والوحيد يا عيني اللي بيتعذب وبينهار هو صاحبه المتنمر. وبكده بتقدر شيري تجيب له حقه من صاحبه الرزل بعد ما ضحكت عليه البار كله. وفي الوقت ده نسان بيعجب بيها أكتر من الأول بكتير، ويومهم بيخلص بسهرة رومانسية عنده في البيت. وتاني يوم نسان بيروح شغله عادي، وفجأة البنك بيتهاجم. عصابة لابسين لبس بابا نويل ومعاهم أسلحة، والزعيم بتاعهم اسمه سايمون. والمفاجأة بقى إنهم بيقتلوا مدير البنك بعد ما رفض إنه يقول لهم على باسورد الخزنة. لكن المفاجأة الأكبر بقى إنهم بيخطفوا شيري بعد ما نسان فتح لهم خزنة الفلوس، وده علشان يأمنوا نفسهم وهم خارجين من البنك. نسان اللي عمره ما دخل خناقة فجأة بيقرر يطاردهم، وبياخد عربية الشرطة من الضابط وكمان بياخد مسدسه، وده طبعا بعد ما بيحاول ينقذ حياته من الرصاص اللي اتضرب عليه من الحرامية. وفي الوقت ده بيدخل عالم مطاردات أول مرة يشوفه، وبيبدأ رحلة خطيرة لإنقاذ حبيبته، وهو يعني ما يعرفش إن كل اللي جاي هيكون دم وسكاكين ووشم وطلق نار. وبنرجع تاني وبنشوف نسان واخد عربية الشرطة وبيجري ورا عربية من عربيات الحرامية لحد ما بيلاقي نفسه في طريق سد، فبينزل وبيهدد الحرامي اللي بالمناسبة اسمه بن، وبيحاول يعرف منه مكان شيري. لكن بن بيلاقيه كده عيل ابن ناس وواقف مش على بعضه، فبيزق منه المسدس وبيجري يستخبى جوه مطبخ في مطعم. وفي الوقت ده بتحصل خناقة كبيرة جدا، وبالرغم انه ما بيحسش بس ما كانش سهل عليه يقتل، بس في الاخر بيخلص عليه وبيقتله. وبيلاحظ كمان وشم على جسمه، والوشم ده هيكون بداية الخيط اللي هيوصله للعصابة كلها. بعد كده نسان بيلجأ لصاحبه الوحيد روسكو، اليوتيوبر اللي بيلعب معاه لعبة اونلاين، وده بحكم انه قاعد طول النهار على النت في البيت وبيفهم في الحاجات الغريبة. وبيقول له انه لازم نعرف صاحب الوشم ده مين وعامله فين. وصاحبه بيرد عليه وبيقول له انا هساعدك المرة دي بس، وده علشان ما يتورطش معاه في مشاكل ملهاش اخر. وفي الناحية التانية بنشوف نيسي المحققة ومعاها المساعد بتاعها وهم عند مسرح الجريمة، وبيقدروا يعرفوا ان العصابة مكونة من 3 اشخاص وهربوا في عربيتين وكان معاهم رهينة. بس المشكلة بقى انهم شاكين ان نسان ممكن يكون متورط معاهم في الجريمة، وده لانه فتح لهم خزنة البنك وكمان سرق عربية ومسدس الضابط. وبنرجع تاني لنسان اللي في الوقت ده صاحب روسكو بيبعت له عنوان المكان اللي بين عمل فيه الوشم، وفعلا ما بيكدبش خبر وبيروح على طول على المكان. وهناك بقى بيقابل شخص اسمه زينو، راجل هجمة كده من بتوع كمال الأجسام. وساعتها نسان بيوريله الصورة وبيقول له إن صاحبي عمل الرسمة دي هنا وأنا عايز أعمل زيها.
وفي نص الكلام كده بيحاول يستدرجه إذا كان يعرف عنوان بين ولا لأ، وده اللي خلى زينو يشك فيه ويسأله ويقول له لو كنت صاحبه بجد قول لي بقى على اسم عيلته بالكامل. وساعتها طبعا صاحبنا نسان بيتوه في الكلام وما بيعرفش يرد، وفي الآخر بيهدده بالمسدس وبيقول له أنا مش عايز حاجة غير العنوان، وهياخد بعضه ويمشي. لكن في الوقت ده بقى السكرتيرة بتتدخل وبتزوق المسدس منه، وطبعا زينو بيمربط بكرامة نسان الأرض وبيشيله وبيحدفه على الإزاز وبيتكسر. وساعتها نسان بيغرز إيده في الإزاز وبيضرب زينو في عينه وبيبوظها له، وبيفضل يضغط عليه ويعذبه لحد ما بيقدر ياخد منه اسم بن بالكامل. بعدها بنشوف نسان بيتصل بواحد صاحبه شغال في السجل المدني وبيسأله على عنوان بن كلارك ومكان سكنه، وده بحجة إن في مشكلة معاه في البيانات. وفعلا بيعرف عنوان بين وبيسجل عنوانه على إيده بمكنة الوشم. بعد كده بنشوف سايمون وأندرو واقفين في الورشة بتاعتهم وكانوا قلقانين على بين، وفي الآخر أندرو قرر إنه لازم يروح البيت ويدور على أخوه. في الناحية التانية بنشوف نسان داخل البيت بتاع بن اللي كل خطوة فيه بفخ، لكن هو بحكم إنه ما بيحسش بوجع فكل الفخاخ دي بالنسبة له ولا أي حاجة، إلا فخ واحد بس وقع فيه وخلاه متعلق في السقف لا حول ليه ولا قوة. فما كانش قدامه حل غير انه يكلم صاحبه روسكو ويلجأ اليه، وفعلا روسكو بيطمنه وبيقول له انه هيكون عنده خلال 10 دقايق. بس عشان حظ صاحبنا بقى مش احسن حاجة بيتفاجئ بدخول اندرو في الوقت ده، واول حاجة قالها نسان انا حرامي جاي اسرق البيت وماشي. لكن اندرو طبعا مش بيقتنع وبيشك فيه، اصل بالعقل كده يعني ما فيش حرامي هيدخل يسرق لابس بدلة وكمان عنوان الشقة مكتوب على ايده. واللي زود الطينة بلة بقى ان في الوقت ده جاله مكالمة من سايمون بيقول له فيها انه اخوه مات واللي قتله واحد لابس بدلة. وفي الوقت ده أندرو قرر إنه يعذبه لأنه شايف إن الموت هيكون رحمة ليه، ففضل إنه يعذبه الأول وبعدين يقتله. أخونا نسان كان بيمثل إنه بيتألم وبيتوجع علشان يقدر يكسب وقت على قد ما يقدر، وفعلا بيفضل يعذب فيه بكل الأشكال لحد ما تيجي لحظة الصفر وبيكون خلاص هيخلع عينه. وروسكو صاحبه ساعتها بيوصل في الوقت المناسب وبينقذه، لكن الموقف مش بيخلص هنا لأن أندرو بيفوق ساعتها وبيحاول يقتلهم، لكن الكترة تغلب الشجاعة وبتخلص بإن نسان بيقتل أندرو بالسهم اللي كان داخل في رجله من الفخ. وفي الوقت ده الشرطة بتوصل للمكان فبيضطر روسكو يلبس هدوم نسان ويطلع بالموتوسيكل، وده علشان خاطر يضلل الشرطة. بس في الآخر الشرطة بتمسكه وبيعترف لهم بكل حاجة يعرفها. بعد كده بنشوف نسان بيوصل لمخبأ العصابة، وهناك المفاجأة اللي وجعت قلبه أكتر من الضرب بكتير. شيري حبيبته كانت متواطئة مع العصابة من البداية، كانت بتحاول تقرب له علشان تعرف منه أكواد الخزنة، لكن المفاجأة الأكبر بقى إنها فعلا حبت نسان وندمت على اللي عملته، وده لما قالت له إنها اتورطت في الموضوع ده وكل اللي حسيته معاه من مشاعر كانت حقيقية ومن قلبها. وسايمون ساعتها ما بيتوصاش ومش بيرحم حد، بيحاول يقتل نسان بس شيري بتلحقه في آخر لحظة وبتضرب سايمون ووصلته فعلا إنه خلاص كان هيقتلها. في اللحظة دي البوليس بيوصل والمعركة بتبدأ، وسايمون بيقتل ظابط وبيخطف نسان بعربية إسعاف، والدم ساعتها بيبقى للركب. جوه عربية الإسعاف بقى نسان بيفوق وبيبدأ معركة أخيرة ضد سايمون، بيكسر دراعه وبيحقن نفسه بالأدرينالين وبيستخدم العظمة كسلاح. والله فعلا بيموت سايمون بعظم دراعه المكسور. نسان بعدها بينهار من التعب وبيفقد الوعي، وبيصحى بعدها بأسبوعين في المستشفى وبيعرف إنه اتحكم عليه بإقامة جبرية بدل السجن، وده بسبب إنه أنقذ حياة ضابط. وبعد سنة بنشوف نسان بيزور شيري في السجن وبيقعدوا مع بعض وياكلوا كيكة الكرز اللي بيحبوها، وساعتها نسان بيبتسم وهو بياكل. الراجل اللي ما كانش بيحس أخيرا بقى بيحس، بس مش بالألم، بالمشاعر وبالحب وبالحياة. وفي الآخر نسان عايز يقول لنا إن حتى أكتر الناس اللي باين عليهم الضعف ممكن يتحولوا لأبطال لما الحب يدق حياتهم، بس برضه خليك حذر، مش كل وش بريء بيخبي نوايا بريئة. ومن هنا بتكون نهاية قصة فيلمنا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، وكمان ما تنسوش تكتبوا لي رأيكم في التعليقات، واشوفكم على خير الفيلم الجاي. تصبحوا على خير.